الله يعطيك الصحة. والكتيبة العسكرية اللي حضر معايا اليوم دعوني طيبوا لي المسامع، شرفتنا بحضورك. العوني لك الكلمة يا. شباب كلمة معنا، نسمعوكم انتوما. يلا يلا، كلشي كلشي معنا. السي عباس الاصيل الجميل يبدعون داخل تراب ولاد حميد، شرفتمونا. تعمر على برادتين بالمدجه السي عباس. إذن قال لي واحد سوات خوات عند سي هشام خزاري التكلمات. شرفتنا بحضورك السي هشام والكتيبة العسكرية الجميلة العونية. يلا سي العلامي trophée. عرض جميل. يلا السي رشيد المكاوي فرجنا. شنو لكم اخويا السلامة. الجمهور الكريم العزيز على القلب، السي المكاوي رشيد السادسة ان شاء الله غتجيبها بالتشويره، وتقدم تحية للجمهور الكريم وتشد ركن من اركان المحرك. الله يعطيك الخير. عبد العزيز حسني. من تما سي حسني يرجع بشوية عليك سي حسني، الله يعطيك الخير. شد الجناح الاخر، يلا سي حسني وقات الخير ديالك ونعطيك ان شاء الله. شوف شي حاجة 8 ممثل ولاد عمران ملياني في كاين كحد سوات خوات عند الملياني تكلمات ناس مولاي الشريف الاصل الجميل يبدعون داخل محطة مولاي حميد. تبارك الله عليك، انت غادي ادي معك هذه السي الملياني. عزيز حسني الحناوي. توفيق السلامة والتحسين. سلامة. عز وجود. قليل الخيل من ركبتهم من سن هاد السي حسني وصلتهم. تحية محبة صادقة، مسيره موفقة السي حسني لك وللكتيبه الجميلة. باقي الطلقة ان شاء الله وتدوز معنا الطلقة الختامية ان شاء الله. السي احمد حيلي نتمنوا ليه السلامة. مرة أخرى معنا مقدم أحمد حيلي. توفيق السلامة. صحة كم صحة. إلى عندك الكتاب ما عندكش منه الشيخ طلعي بالخير وكذا الصوت والخير. السي احمد حيلي العونة دكوه. يلا سي شرف البحراوي. نتمنوا لهم السلامة يا ربي. صحة صحة صحة. سي شرف باقي لك طلقه ان شاء الله تدوز معنا المحطة الختامية ان شاء الله، وغادي تكون مسكوها ختامي ان شاء الله. يلا سي مازيز. شكرا لمشاركتك ضمن فعالية من جنة حميد. هذا إهداء من السي مازيز والكتيبة العسكرية إلى ديال السي مازيز الكبيرة. سي مازيز عمر. نتمنوا ليه السلامة والتيسير يا ربي. يا ربي السلامة. صحة صحة. صحة. صحة السي محمد بن القاضي والكاتبة الجميلة السي عباس، راك عاجبني، غترد لي على السي يحيى بن خلوقات الليلة ان شاء الله. السي الكوشي الموسطاج عمرو هشام الخزيري. صحة. شكرا سي هشام الخزيري والكاتبة الجميلة جمال ولاد حميد غالي على القلب، العاشقة للبارود، الناس الفراجة من ولاد البارود. بغيناك نتصفقوا على السي هشام الخزيري الذي اعتمد الجديدة حبا في هذه القبيلة العاشقة للبارود. سي هشام الخزيري شكرا لك، شكرا للكتيبة العسكرية من المعزة للمعزة، شرفتمونا بحضوركم. مستقبل متوهج ان شاء الله، عمر مكحلك وتسنى معنا السي هشام، وهذا اهداء منا لك السي هشام. شوية هنايا الكوارث. شي ناس هنايا الان امامنا كاملين ثلاثة جماعة تيريس، نتمنوا السلامة والتيسير يا ربي. اجي اخويا اجي. بغينا التصفيقات من القلب الى القلب على السي الكامل رشيد. شكرا السي رشيد، عمر المكحه ديالك وتسنى معنا الطاقة الختامية السي رشيد المكاوي. أرسل لقطة غادي تجمعنا بين جوج الصورات قدم الخير العالمي. دار العالمي وشرف البحراوي بجوج. الزميل ديالو شرف البحراوي. واه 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 واه. صحة. كاين كحد سوات تخاوات تكلمات دوات عن السي شرف البحراوي والتروفي العالمي، المحبة القديمة قدم التاريخ بين دكالة وعبدة، وإن فرقت بين المسألة الكبير إلا أنه يحدث قدم التاريخ. صدقوا لي عليها. بغيت كلشي يصفق، يلا بغيت كلشي يسمع كوبا. السي شرف البحراوي، السي التروفي العالمي، السي ميرزا، السي النواسي ريتا، السي العبال، كتيبة جميلة معبرة. الناس كتخرج بكم جماهير الدكالية العزيزة على القلب. السي العالمي اللي داير بصدقوا لي عليا. سلام غتجيب السي شرف مرحبا. اذا شكرا السي حمزة، تعمر على برادات هادو. نعاودوا لتقنية الفار. السي عبد المغيث راك ناشط السي عبد المغيث، تبارك الله على السي حمزة، صفقوا على السي حمزة. مشروع باضي ان شاء الله، تبارك الله عليك، عمر كحلك وتسنانا السي حمزة. إذا جمهور كريم، رأينا مشهدا ولوحة جميلة بغينا نسمعوكم. أنا طيلة 4 أيام وأنا داوي بغيت نسمعكم، الله يعطيكم الخير يا رب. شكرا لهذا الجمهور الجميل العزيز على القلب، الدكالية الصادقة المواطن. في افعالي. هاد اللمة وجمع الزينة خير معبر عن عمق المحبة المتبادلة بين دواوين ومداشر الدكاله، الدكاله التي يضرب بها المثل على مستوى. اذا السي محمد القاضي والسي الملياني غادي يديروا ان شاء الله طلقه موحدة، ولكن غيديروا معنا الطلقة الختامية ان شاء الله. اذا السي الملياني موفق باذن الله. صحاب. صادقة متمولة بين ساكنة واد عمران واحمر تبارك الله السي محمد القاضي والسي الملياني. ابتسام. يلا السي احمد حيلي. خوات تكلمات عند السي احمد حيلي والكتيبه الجميلة، بغينا تصفيقات من القلب الى القلب. الذين يمتعون في المحافل الوطنية، شكرا السي احمد حيلي، مسيره موفقة. كاين خير سلمى سلمى ناتيا الرمال الطلبة، تحية محبة صادقة السي حسني عبد العزيز والكتيبه الجميلة من المعزه للمعزه، تعمر على بلدتين عمر وكحلك وتسمانا. بغينا اتفاقات على السي حسني يا جماعة الكريم. هذا اذا من السي حسني الى قالها يقد بيها. اي وحده اخرى مرة اخرى. صحاب. شمع الكريم اللي من الزين الخير ومن الزين كتب. الزين في هذا السيشار بحال اول صابتها، بحال التصفيقات من القلب الى القلب على السيشار. لا لا لا. شكرا السي رشيد المكاوي، بين تصفيقات من القلب الى القلب لسفير بنتيس، انبع ابدع وامتع طيلة 4 ايام. خليك معنا السي رشيد المكاوي، الصربه ديالو تشد من اركان المحرك. سيسلم كما قلنا شهادة تقديرية السيد رئيس جماعة العونات، فليتفضل مشكورا. اذا سي المكاوي، سي رشيد، ان شاء الله خذ الشهادة ديالك وتسنى معنا حتى البارديه ديالك ان شاء الله، يلا باش نديروا الطاقة الختامية باذن الله. إذا سيسلم الشهادة التقديريه السيد رئيس جماعة العونات السي رشيد عمر مكاحلك، وخليك معنا تما السي رشيد، يلا. إذا شكرا سي هشام الخزيري، شكرا على مشاركتك ديما في عائلة جمال حميد جمال كريمة. بغينا تصفيقات من القلب الى القلب سي هشام الخزيري، خليك معنا. يسلم كما قلنا الشهادة التقديريه الحاج كما قلنا سي شيبا، فليسلم فليتفضل مشكورا. اللجنة المنظمة وشكرا من اركان المحك، الله يعطيك الخير، ما نخرجوش بارود ان شاء الله، يلا. اذا الحاج شيبا فليتفضل مشكورا، يلا. اذا الحاج شيبا يتفضل مشكورا. اذا بغينا تصفيقات على السي هشام الجزائري والكتيبه الجميلة السفراء. شكرا السي مازيز عبد المنعم الكتيبة العسكرية الجميلة سفير العونات الغالية. السيد رئيس سرية الدار الملكي تفضل مشكورا من تسليم شهادة التقدير والتحفيز اللي هام التمريض العونيه السي مازيز، بين التصفيقات من قبل القلب على السي مازيز.